اذا سألت علي قلوا لها بخير. شفت كل الجروح المنها عاني، صدق باقي اثر، بس باكر يروح. واذا اضطر ابدل جلد ثاني، المهم ما يبقى شي من عتها تذكار الخلتها كثر ناس بمكان. بعد ما تهمني لو يمها الهوى يصير، المثلها رخص الدمع شجاع، الهم راس ما ادري شلون طخيت، وانا الما اطخ راس الزماني. اعرف كم درب هي المشت بي، ولان من عدها احسن كنت تاني. فرق طبع وطبعها كلش هواي هواي، تبيع بساع وارجع واشتراني، مو ثوبي وقلبها دور هواي، ورجع دور علي بس ما لقاه. ترى اللي يحب ربك يهوى محبوب، واحد مو يظل يومية ثاني. وترى بنت الأصل من تعشق تموت، مو كم واحد تعدت هواني. النظافة مو جسم، لا، كون القلوب تنظف حتى اقول بنادماني. احب حتى اللي يحبني قبلتي يصير، وصلي له فرض وارفع اذاني، خلها تروح له وش عدها تنطيه، بس ينطرب على انطيته. ذن دموع عيني ارسمها ضحكات، ونين قليبي سويت لها غاني. قلت لها التراب الفوقه تمشين، ألمه وما أريد يدوس ثاني. قلت لها النفس لو زعلت يوم، عدوه واقف قباله لقاني. عمر يم بابهم تعال اسمع الصوت، بدل كلمة هلش عندك تتاني. أجر ذيال خيبة الوحدة رديت، وثقيلات الدقايق والثواني، بعد ما أرجع لهم كافي مليت. ربك خير هم الشر كفاني. إذا سألت علي قلوا لها نسيت، وما احب صوتها يوصل لثاني. ميثم صالح.